أهلا وسهلا بيكم. ندخل في الموضوع على طول. اللي انتوا سامعينه ده النشيد الوطني للدولة اللي هنتكلم عنها الحلقة دي. ما تيجوا نشوف ايه هي الدولة دي. أهلا وسهلا بيكم في دولة المالديف. المالديف بيزورها كل سنة أكتر من 600 ألف، ومعظم الناس بتروح تقضي شهر العسل هناك لأن جزر المالديف من أجمل جزر العالم. المالديف فيها 1200 جزيرة، 185 جزيرة منهم بس دول السكان عايشين عليهم، أما بقية الجزر بيستخدموها للزراعة والسياحة. ومش كل الجزر في المالديف جزر طبيعية، في جزر صناعية. طيب الدولة موجودة فين بالظبط؟ الدولة موجودة في جنوب قارة آسيا في المحيط الهندي، جنوب غرب سريلانكا والهند. طيب ليه المالديف اتسمت بالاسم ده؟ المالديف حصلت على استقلالها سنة 1965 بعد 80 سنة تحت حكم بريطانيا، وكان اسمها زيبة المهل، وتم تحريف الاسم ده إلى مالديف لسهولة النطق. بس سكان المالديف لحد النهاردة لسه بيقولوا عليها زيبة المهل، والاسم موجود على شعار الدولة. في سنة 2004 حصلت تسونامي بأمواج طولها أكتر من 4 متر، دمرت معظم الجزر، 9 جزر بس اللي فضلت سليمة، ومات أكتر من 100، وتقدرت الخسائر بأكتر من 400 مليون دولار. نسبة المسلمين في جزر المالديف 100%، وده بيرجع لقصة مشهورة اتكلم عنها الرحالة ابن بطوطة في كتابه. بيقول إن كان في داعية من بلاد المغرب الإسلامي وصل لجزر المالديف سنة 1153. الراجل ده اسمه أبو البركات يوسف البربري، وأول ما وصل الجزر دخل كوخ سيدة عجوز، فالست العجوز ضيفته وأقام عندها. وفي يوم من الأيام راح للسيدة العجوزة فلقاها هي وأهلها بيعيطوا، فسألهم عن السبب، فقالوا له إن في جن بيجي للجزر على هيئة سفينة مليانة بالأناديل بيخرب لهم الجزر. وكانت الديانة في الوقت ده الديانة البوذية، فاتفق رجال الدين في الدولة إنهم يقدموا قربان للجن ده عشان يبعد عنهم. فاتفقوا على إنهم يعملوا قرعة على بنات أهل المدينة، واللي هيختاروها هيقدموها قربان للجن. فكانوا بيحطوها في بيت على البحر، وتاني يوم الصبح بيجوا بيلاقوها مقتولة. والقرعة المرة دي جت على بنت الست العجوز، فقال لها أبو بركات إن هو هيروح مكان بنتها. فظهر الجن لأبو البركات فلقاه عمال بيقرأ قرآن، فرجع تاني للبحر. فالناس راحت تاني يوم الصبح فاستغربوا، فخدوه للملك، والملك كان اسمه شنرازة. فاستغرب الملك شنرازة، فكلمه أبو البركات عن الدين الإسلامي، فقال له الملك أنت هتقعد عندنا لحد آخر الشهر، لو ما حصلكش حاجة من الجن احنا هندخل الدين الإسلامي. وفعلا قبل ما يخلص الشهر أسلم الملك، وأبو البركات غير اسم الملك إلى محمد بن عبد الله تيمنا باسم الرسول عليه الصلاة والسلام. وأمر الملك بعمل لوح مكتوب عليه اسمه وتاريخ إسلامه وسبب إسلامه. اللوح ده لسه موجود لحد النهاردة. وعاش أبو البركات في جزر المالديف ومات هناك، والقبر بتاعه لحد النهاردة من أشهر الأماكن في جزر المالديف. نيجي بقى لأشهر الأماكن في المالديف. العاصمة ماليه، ودي أكبر جزر المالديف، وعدد سكانها 140 ألف، طولها 2 كيلو وعرضها كيلومتر. والعاصمة فيها أماكن مشهورة جدا. أول مكان المتحف الوطني، وده كان قصر السلطان، وتم تجديده وافتتاحه في سنة 1952، وبعد كده جددوه تاني في سنة 2010. المتحف مليان بالتحف التاريخية. تاني مكان هو أكبر مسجد في جزر المالديف، مسجد الجمعة الكبير، والمسجد مساحته كبيرة جدا وبتكفي 5000 مصلي. من الجزر المشهورة جدا في المالديف جزيرة فادو، والجزيرة دي مشهورة بظاهرة جميلة جدا بتحصل على شواطئ الجزيرة، ودي عبارة عن نوع من أنواع النباتات موجودة على الشاطئ، بينور بالليل وبيتحول للون الأزرق، وبيكون منظره جميل جدا. طيب نيجي بقى للمواصلات. أهم حاجة في المواصلات لازم تتأكد إن ميعاد وصول رحلتك للمطار تكون قبل الساعة 6 بالليل، لأن بعد كده المواصلات هتكون غير متاحة، وهتضطر إنك تسكن في العاصمة، وهيضيع عليك يوم، ده غير تكاليف السكن. المطار الوحيد الموجود في المالديف موجود في العاصمة، والمسافة بينه وبين أبعد جزيرة تقريبا ساعة. بعد ما توصل المطار في 3 طرق عشان توصل لأي جزيرة. أول طريقة المراكب العامة، ودي مشهورة باسم الدنيا،
ودي منتشرة جدا ومصنوعة يدويا وبيكون سعرها رخيص، تكلفتها في اليوم من 60 ل 100 دولار. تاني نوع المراكب السريعة واليخوت، ودي بتوصلك أسرع بس سعرها غالي. تالت طريقة الطيارات المائية، وبيكون مشهور هناك باسم تاكسي الطيار، وده بيكون أسرع وسيلة، والطيارة بتشيل 15 راكب. أما بقى بالنسبة للعاصمة فسعر التاكسي والأتوبيسات هناك رخيصة جدا لأي مكان. طيب نيجي بقى للسكن. في العاصمة ممكن تشتري أي حاجة بعملة الدولة أو بالدولار، إنما في المنتجعات السياحية ما بيتعاملوش إلا بالدولار بس، فأحسن حاجة تكون فلوسك كلها بالدولار. المالديف فيها أكتر من 100 منتجع سياحي، كل واحد منهم على جزيرة لوحده، بس دول سعرهم غالي جدا. قريب الدولة أتاحت للسكان إنهم يعملوا بيوت الضيافة على الجزر، والمالديف دلوقتي فيها أكتر من 400 بيت ضيافة، ودول بيكون سعرهم معقول جدا. نيجي بقى للأكل. المالديف فيها طباخين من جميع أنحاء العالم بيقدموا جميع أنواع الأكل، بس سكان المالديف بيعتمدوا في معظم اكلهم على السمك، وخصوصا سمك التونة. من اشهر الاكلات في المالديف اول اكله اسمها سموسه، ودي زي السمبوسه عندنا كده بس محشيه بيض وبصل، ودي بتعتبر من وجبات الفطار. تاني اكله سلطه التونه، ودي برضو من وجبات الفطار، ودي عباره عن تونه وبصل وجوز هند والفلفل، وبياكلوها مع خبز جوز الهند، والخبز ده بيحشوه لحمه وخضار، وساعات بياكلوه كوجبه كامله لوحده. تالت اكله هي شوربه السمك، والاكله دي المكون الرئيسي فيها هي قطع التونه مع الاضافات توم وبصل وفلفل حار وليمون. السكان بياكلوها اكتر في الشتاء عشان بتديلهم دفء. وبكده تكون خلصت الحلقه. في نهايه الحلقه لو عجبك المحتوى بتاعنا وحابب تعرف اكتر عن دول العالم، ما تنساش تشترك معانا في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الفيديوهات اول ما تنزل. نشوفكم الحلقات الجايه على خير ان شاء الله. سلام. Thanks for watching. See you next episode, Malta.